والاه. قال الشيخ رحمه الله تبارك وتعالى: باب ما جاء في الكهان ونحوهم يعني من العرافين والرمالين الذين يقول الرمل والسحرة ومن يدعي علم الغيب. والكاهن هو الذي له رأي من الجن، وبعض أهل اللغة يقولون رأي من الجن، يعني له من يسمى بلسان عامة الناس أخ من الجن وأخي جنيا حتى يدل له على ما يريد، وهذا لا يكون إلا في عبادته هذا الجن عياذا بالله سبحانه وتعالى. حكم هؤلاء الكهنة ونحوهم أنه يجب القضاء عليهم وتعزيرهم وتكذيبهم وعدم سؤالهم. من هذه الأحكام ما يتعلق بولاة الأمور، ومنها ما يتعلق بعامة المسلمين. روى مسلم في صحيحه عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي عليه الصلاة والسلام قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه. كلمة صدقه حطها من قوسين. فصدقه لم تقبل له صلاة 40 يوما. الحديث صحيح مسلم بدون لفظ فصدقه، وإنما هذا اللفظ موجود في هذا الحديث في مسند الإمام أحمد رحمه الله تبارك وتعالى. نعم، في الكتاب فسأله عن شيء فصدقه كما كان فصدقه عليه. مسألة اللفظ هذا هل هو صحيح أم غير صحيح، هذه تحتاج إلى دراسة خاصة، لأن الحديث معروف بأنه من أتى فسأله بدون كلمة فصدقه لم تقبل له صلاة. أما لا تقبل له صلاة 40 يوم أو 40 يوم. أما من أتى فصدقه هذا فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. لو صح اللفظ اللي هو فسأله فصدقه لم تقبل هنتبع من الروايتين، نقول من سأله فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد عليه الصلاة والسلام ولا تقبل له صلاة 40 ليلة. وإذا لم يصح اللفظ نقول أن مجرد السؤال يمنع قبول الصلاة، والسؤال مع التصديق يجلب للعبد الكفر عياذا بالله سبحانه وتعالى على ما سنفصل. قال الشيخ ابن باز رحمه الله: فصدقه ليست هذه اللفظة في مسلم، يعني في صحيح مسلم. ونبه على ذلك الشيخ سليمان، والشيخ سليمان كتابه تيسير عزيز الحميد من أفضل الكتب من جهة الصنعة الحديثية في شروح كتاب التوحيد. يعني الشيخ لا يترك شيئا مما يتعلق بصنعة الحديث، وقد مات رحمه الله تبارك وتعالى دون 40 من عمره، ولو عاش لكان آية في هذا الباب فرحمه الله عز وجل وغفر له. يقول الشيخ: فلعل المؤلف لأنه وهم في عزم المسلم أو نقله من نسخة فيها هذه الكلمة في مجموعة التوحيد. يعني صحيح مسلم ليس في كل نسخه كلمة فصدقه، واضح؟ لكن لعل الشيخ رحمه الله تبارك وتعالى نسخ هذا الكلام عن بعض أهل العلم. ثم قال الشيخ في مجموعة التوحيد: فصدقه هي عند أحمد، هي لفظة في مسند الإمام أحمد رحمه الله تبارك وتعالى، وظاهر الإسناد والصحة الرجال والثقات. لكن ينظر هل يعلم الشذوذ أم لا، يحتاج إلى دراسة خاصة، نسأل الله جل أن ييسر ذلك على أيدينا إنه على كل شيء قدير. يقول: فرواية مسلم تدل على أن السؤال المجرد لا يجوز، مجرد أن يأتيهم فيسألهم بصرف النظر عن التصديق، يعني هو لن يصرف، لكن مجرد أن يأتي إليهم، مجرد أن يسأل. يقول: هذا الحديث فيه النهي عن السؤال المجرد، لأن فيه رفعا من شأنهم، وسؤالهم وسيلة إلى تصديقهم وتعظيم لقدرهم ولما يقومون به من الشعوذة، فينبغي تركهم وتناسيهم. بعض أهل العلم قال: هذا لمن آتاهم ليسأل، أما من آتاهم لينكر عليهم فهذا لا بأس به، وهذا راجع لفقه الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. يعني من آتاهم لينكر عليهم لا يدخل في هذا الحديث، لكن للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ضوابط ينبغي مراعاتها في مثل هذا، والله أعلى وأعلم. يقول: وعند مسلم عن معاوية بن الحكم السلمي قال: ليسوا بشيء. ليسوا بشيء، يعني هؤلاء الكهان ليسوا بشيء على الحقيقة، فلا يأتوهم احتقارا لهم وإعراضا عنهم وإماتة لهم ولشأنهم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم صح جماعة عليه الصلاة والسلام قال: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد عليه الصلاة والسلام.
لأن مما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم أنه لا يعلم ما في غد إلا الله. في سنن النسائي لما ضربت جارية بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، والجارية في لغة الشرع ولغة العرب هي البنت الصغيرة، البنت الصغيرة. ضربت جارية بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم بالدف، وكانت قد نذرت إن عاد النبي عليه الصلاة والسلام سالما أن تضرب الدف بين يديه، فلما ضربت كان مما قالت وفينا نبي يعلم ما في غد، فقال عليه الصلاة والسلام دعي هذا، يعني هذا مما لا ينبغي ولا تقولين، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. فمما أنزل على محمد أن الغيب لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. فمن زعم أن الكاهن يعلم الغيب فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. وللأربعة والحاكم، الأربعة يعني أصحاب السنن الأربعة، والحاكم في مستدركه وقال صحيح على شرطهما، يعني على شرط البخاري وشرط مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه ما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. نبه الشيخ سليمان على أن هذا الحديث ليس في السنن الأربعة، هذا الحديث ليس في السنن الأربعة يعني بهذا اللفظ، وإلا الحديث في سنن أبي داود وابن ماجه وسنن الدارمي باللفظ الأول، وهو من أتى كاهنا فصدقه. أما أتى كاهنا أو عرافا فهذا في مستدرك الحاكم وفي سنن البيهقي الكبرى، وهو حديث صحيح. وهذا الحديث يدل على أن إتيانهم لا يجوز، وأن تصديقهم في ادعاء علم الغيب كفر، لأن علم الغيب إلى الله سبحانه وتعالى وحده، وهم ليسوا رسلا، لأن الله عز وجل استثنى في بعض الغيب بعض الرسل. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. فمن هذا الغيب مثلا ما أخبر به نبينا صلى الله عليه وسلم من أشراط الساعة وعلاماتها، هذا من الغيب. لكن من الذي أوحى بذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ رب العالمين سبحانه وتعالى. قال الشيخ وكذلك الكاهن كافر إذا ادعى علم الغيب ومن صدقه كفر. الشيخ في بعض حواشيه يفصل هذه المسألة فيقول إن ادعى الكاهن علم الغيب فقد كفر كفرا أكبر، ومن صدقه في ادعاء علم الغيب فهو كافر كفرا أكبر، لأنه مكذب لقوله تعالى قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب